السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في سلسلة شرح طريقة العمل على برنامج مداد المحاسبي. في هذا الفيديو سنتعرف على طريقة تسجيل فاتورة المبيعات، لكن قبل أن نتعرف على طريقة التسجيل هناك عملية مهمة وهي تسجيل عميل جديد. تعرفنا من قبل على تسجيل الحسابات في شجرة الحسابات، وتعرفنا على معنى النظام الشجري في تسجيل أي رقم حساب جديد. لكن عند تسجيل عميل أو مورد يفضل تسجيله من ملف العملاء لكي يظهر معنا في الفواتير، سواء فاتورة المبيعات أو فاتورة المشتريات. وتسجيل العميل الجديد في ملف العملاء يكون كالتالي: نفتح مبيعات ثم ملف العملاء ليظهر معنا شاشة جديدة اسمها العملاء فقط. نسجل اسم العميل وليكن العميل أحمد، وإذا أردنا تسجيل أي معلومة خاصة بالعميل نستطيع تسجيلها بكل سهولة. نترك رقم العميل ورقم الحساب بدون تسجيل، وبمجرد الضغط على حفظ سينشأ رقم للعميل، وهذا الرقم هو الذي سنستخدمه في فواتير المبيعات. وهذا هو رقم الحساب الذي سنستخدمه في سندات الصرف والقبض أو في سندات قيود اليومية. ثم نضغط خروج ونذهب لملف الحسابات. نفتح أصول متداولة. نلاحظ ظهور علامة الزائد بجانب حساب العملاء الرئيسي، نضغط عليه ليظهر لنا اسم العميل الذي قمنا بإضافته من شاشة العملاء. في هذه الحالة نستطيع العمل من فاتورة المبيعات على هذا العميل. نفتح فاتورة المبيعات. نلاحظ أن رقم الفاتورة يكون آلياً. ثم نختار طريقة الدفع إن كانت نقدية أو آجلة. إذا قمنا باختيارها كنقدية سيطالبنا البرنامج برقم للعميل. نضغط ضغطة مزدوجة ثم نختار رقم للعميل الأول. نبحث. عندنا عميل واحد الذي قمنا بتسجيله وهو العميل أحمد. بضغطة مزدوجة ونختاره. بعدها ظهر لنا أن طريقة الدفع طريقة آجلة ورصيد العميل 0. نكتب أي ملاحظة إذا أحببنا أن تظهر هذه الملاحظة في قيد اليومية الذي سينشأ بعد تسجيل الفاتورة. بضغطة مزدوجة عند سطر الإدخال نختار بحث، وبالطبع الأصناف التي قمنا بتسجيلها هي فقط التي نستطيع العمل عليها. حليب، ظهر الاسم والكمية 50 قطعة، نستطيع تغييرها بسعر 10. ونضغط اعتماد ليظهر لنا أن الكمية المتوفرة في المستودع غير كافية. الكمية المتوفرة 0 من الصنف 1001. الآن لدينا خياران: إما أن نسجل فاتورة مشتريات بالكمية الموجودة، أو أن نضيفها كأرصدة في المستودع. أو أن نضغط على هذا الخيار إذا لم نقم بتسجيل فاتورة المشتريات بعد، أو لم نسجل رصيد المستودع بعد ونريد إصدار فاتورة مبيعات. بمجرد الضغط هنا ونقوم بعمل اعتماد، وسيتم تسجيل الفاتورة معنا بكل بساطة.